السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عادي ديال البريوه راكم عارفينه. كنبقى ندير شحال من صف باش نستغل الوقت ونكمل دغيا. من بعد صراحة جلست انا، حطيت الطبلة وجلست كندير عندي، حطيت ميده كبيرة، كندير صف طويل بزاف باش نكمل دغيا صافي. وكندهنهم هكا بشوية ديال الماء والدقيق، وكنسد حتى كنكمل الكمية كاملة ديالي. صراحة راه ساهلين، الا درت فيهم راسكم راه ساهلين، ما كيبغوش شي مجهود بزاف ولا شي حاجة، غير بالخاطر. والحاجة اللي تجيكم صعيبة بحال هكا حطوها الارض، كملوا في الارض، ماشي ضروري ال potager، حيت الوقوف هو اللي كيهلك المراة مسكينة اللي كتعيا. انا كنحط طبيله في الارض وكنكمل الشقة ديالي كما اي حاجة، بحال اي حاجة، خبيزات معمرين، سمنات، شي حاجة بحال هكا اللي كتبغي الجهد وكتبغي الوقت طويل في الوقوف. كنحط الميده في الارض تما نيت في الكوزينة، كنحط واحد الكريسي ديالي وكنبقى نصايب داكشي ديالي بلاتي احسن، حيت حتى الوقوف بزاف كيعيي صافي. من بعد ما كملتهم كاملين كما شفتوا في الفيديو، درت المقله تسخن، المقله تكون شوية غارقة ولا كاسرول ولا شي حاجة اللي غارقة شوية باش ما تاخذلكش الزيت بزاف صافي. وغادي نخوي فيها كمية مهمة من الزيت، وضروري الزيت يكون سخون مزيان مزيان. غنخليهم حتى نبقى نحركهم بحال هكا بواحد بحال هكا قطيب ديال العود ولا شي فرشيطه ولا شي حاجة. المهم نبقى نحركهم باش ياخذوا التحميره كاملين نفس اللوين، وبحال هكا كنبقى نصفيهم وكنطفيهم في العسل. العسل ديالي راه بارد déjà، العسل راه كيسخن، ما حد كنتي كتخدمي به وكيسخن. غنبقى نلوحهم بحال هكا في العسل، كنطفيهم بحال هكا في العسل وانا مستمرة حتى كنكملهم كاملين، وما غاديش نحيدهم من العسل، غادي نخليهم يباتوا ليلة كاملة في العسل، لان البريوات الا باتوا مزيانين في العسل كيكونوا مزيانين، كيدخلهم مزيان حتى لداخل، كيجيو معسلين وكيشدوا العسل مده اطول. يعني واخا ديريهم في سوبيره ولا شي حاجة باش كتحافظي عليهم، كيبقى تلقايهم باقيين معسلين، وفيما تعضي كتحسي بديك العسل داخلهم مزيان مزيان، صراحة كيجيو زوينين. صافي هنا غادي نستمر. صراحة الفيديو فاش صفيتهم في العسل تمسح لي، ما بقاش عندي، ما عرفتش كيفاش وقع لي. المهم كملتهم وخليتهم حتى للصباح، الصباح عاد حيدتهم من العسل، صفيتهم ودرت لهم شوية ديال الزنجبيل القنيتات، ولا ممكن ترشوا غير هكاك كما كنديروا للشباكيه. صافي وكنديرهم كل طبقه كنحتفظ بها في سوبيره، واحد الطبقة وكندير شوية ديال السلوفان، وكندير طبقه اخرى كنرش شوية عاوتاني ديال الزنجلان ولا نديروه في القنيتات، وندير عاوتاني طبقه، ندير عاوتاني طبقه اخرى ديال السلوفان، وهكذا حتى كما كنحتفظوا بالشباكيه نفس الطريقة. هذا ما كان صراحة كيجيو زوينين، ما محتاجين لا تمشيو دوهم للطحان لا حتى شي حاجة، ما محتاجين اصلا لا ديروا 1 2 3، غير ال hachoir صراحة كتنفع، كتجي العضه ديال الكاوكاو باينة زوينة وبنينه، مقرمشين لذاذين وساهلين بزاف بزاف. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتفاعلوا معاه. شكرا بزاف بزاف الا وصلتوا لهاد الوقيته، ديروا لي like. شكرا بزاف، بالصحة والراحة.